بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية الفصحى. اليوم سنتحدث وسنتعلم حول المجترات، وبعد ذلك سوف نتعلم حول القوارض. ما هي المجترات؟ ما معنى مجترة؟ مجترات هذه كلمة مفردها مجترة. مجترة يعني حيوانات مجترة، مجترات. كيف نستعمل هذه الكلمة ولماذا تستعمل اليوم؟ سوف سنتعلم بعض الكلمات. هذه الحيوانات لها بطون كبيرة. هذه الحيوانات يعني حيوانات، هذه جمع حيوان، يعني الحيوانات كثيرة جمع. عندما تشير إلى أشياء كثيرة غير العاقل فسوف تشير بكلمة هذه. هذه اسم إشارة، يعني هذه الحيوانات لها بطون كبيرة. بطون جمع بطن. بطن يعني مثلا يقال في الأردية بيت، بطن ضده الظهر، ظهر. وكبيرة هذه صفة، يعني لهذه الحيوانات بطون كبيرة، كما أنكم ترون يعني للحيوان له، يعني للحيوانات لها بطون كبيرة تبتلع كميات كثيرة من الأعشاب دون مضغ. تبتلع، هذا ابتلع يبتلع ابتلاعا. هذا ما مثلا أولا نأخذ لقمة من الطعام ثم بعد ذلك نضع في فمنا، وبعد ذلك يعني نمضغ هذه اللقمة، ثم بعد ذلك نبتلع يعني نلقي إلى بطننا، يقال له ابتلاع. بمعنى في الأردية نقلنا، يعني أولا يكون وضع اللقمة ثم بعد ذلك يكون مضغ اللقمة ثم بعد ذلك يعني ابتلاع اللقمة. يعني تبتلع كميات. كميات هذه جمع كمية، معنى عدد كثير. كثير يقال له كميات كثيرة، يعني تبتلع كميات كثيرة من الأعشاب. من الأعشاب، أعشاب معنى عشب، يعني في الأردية غاز. يعني الحيوانات المجترة تبتلع كميات كثيرة من الأعشاب دون مضغ. دون مضغ. مثلا الإنسان ينبغي له أن حينما يأكل أولا أن يمضغ ثم بعد ذلك يبتلع، ولكن الحيوانات المجترة هي تبتلع كميات كثيرة من الأعشاب دون مضغ، وبعد ذلك تخزن هذه الأعشاب في كيس يوجد بمعدتها يسمى الكرش. تخزن، يعني هذه الحيوانات تخزن هذه الأعشاب في كيس. كيس يعني الشيء الذي يعني نضع فيه أشياء كثيرة. هناك تيلة، يقال في الأردية تيلة. أكياس جمع، يعني تخزن. خزن يخزن معناه يعني تجمع. يعني هذه الحيوانات تجمع هذه الأعشاب في التي يعني في معدتها في كيس يعني في كيس يوجد بمعدتها. يعني هذا الكيس يوجد يعني بمعدتها داخل البطن، يسمى الكرش. وهذا الكيس الذي يعني الحيوانات تجمع وتخزن فيها الأعشاب التي يعني ابتلعت بغير مضغ، يعني يقال لها يعني له يعني كرش. في الأردية أوجري، يقال في الأردية أوجري. وعندما تتوقف عن الأكل، يعني الحيوانات حينما تتوقف يعني لا تأكل. أولا مثلا تأكل ثم بعد ذلك تتوقف، يعني تأخر يعني عن الأكل لتستريح، يعني لكي تأخذ راحة.
الحيوانات تأكل كثيرا وبعد ذلك وهي تأخذ الراحة، يعني حينما تتوقف الحيوانات عن الأكل لتستريح كي تستريح قليل، تبدأ في إرجاع ما بلعته من الأعشاب لتمضغها. تبدأ هذا من باب بدأ يبدأ معنا، يعني شروع करना، يعني تبدأ إرجاع، هذا من إرجاع، أرجع يرجع إرجاع، هذا من باب إفعال يعني لوटाना، يعني تبدأ هذه الحيوانات في إرجاع ما بلعته من الأعشاب، يعني بلعه من الأعشاب لتمضغها، يعني هذه الحيوانات تبدأ يعني وترجع هذه الأعشاب، ثم بعد ذلك لماذا ترجع، لماذا يعني ترجع ما بلعته من الأعشاب؟ لتمضغها، أي كي تمضغها جيدا، هذا من باب مضغ يمضغ، فتح يفتح मज़ग़न बमाना फिल उर्दिया चबाना, यानी वो अपने जो जिसने निकला है उसको लुटा देते हैं ताकि उसको अच्छी तरह चबाएँ। तुम तबतलिउहा मर्रतन थानियतन, यानी तबतलिउहा मर्रतन थानियतन, दोबारा निकलते हैं। फ़नक़ूलु हीनइज़िन इन्नहा तजतर्रु, यानी हाज़ा अल-अमल, यानी अल-अमल यानी इरजाअ मा बलअतहु मिन अल-अअशाब तुम बाद ज़ालिका तमज़ग़ मर्रतन थानियतन, युक़ालु लिहाज़ा अल-अमल इन्नहा तजतर्रु। الحيوانات حينما تتوقف عن الأكل أنت تراها يعني هي تجتر لا تأكل، ولكنها يعني أنت تراها كأنها تمضغ أشياء، كما أن الإنسان حينما يأكل بعض الأشياء وهو يعني يمضغ، وهذا العمل يقال له يعني إنها تجتر، يعني هذه الحيوانات تجتر وهي حيوانات مجترة، يعني الحيوانات التي تجتر يقال لها حيوانات مجترة. وإن من الحيوانات يعني بعض ليست مجترة وكثير منها يعني مجترة، ولهذا يقال لها حيوانات مجترة. الآن أنا أظن أنكم فهمتم معنى مجترة ومجترات الحيوانات المجترة. جزاكم الله.